بسم الله الرحمن الرحيم. يا عزيز يا جبار يا ذا الملك والملكوت، يا منيع يا سميع يا ذا الملك والملكوت، يا مفيد يا مدبر يا ذا الملك والملكوت، يا معيد يا مبيد يا ذا الملك والملكوت، يا بعيد يا قريب يا ذا الملك والملكوت، يا حنان يا منان يا ذا الملك والملكوت، يا ملك يا قدوس يا ذا الملك والملكوت، يا قاضي يا عادل يا ذا الملك والملكوت، يا مقيل يا منيل يا ذا الملك والملكوت، يا وكيل يا كفيل يا ذا الملك والملكوت، يا فاصل يا واصل يا ذا الملك والملكوت، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم، أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبا، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك أخرج أيها الخلق أخرج بإذن الله. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وأفضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري، واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. يا عزيز يا جبار يا ذا الملك والملكوت، يا منيع يا سميع يا ذا الملك والملكوت، يا مفيد يا مدبر يا ذا الملك والملكوت، يا معيد يا مبيد يا ذا الملك والملكوت، يا بعيد يا قريب يا ذا الملك والملكوت، يا حنان يا منان يا ذا الملك والملكوت، يا ملك يا قدوس يا ذا الملك والملكوت، يا قاضي يا عادل يا ذا الملك والملكوت، يا مقيل يا منيل يا ذا الملك والملكوت، يا وكيل يا كفيل يا ذا الملك والملكوت، يا فاصل يا واصل يا ذا الملك والملكوت، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم، أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبا، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين وارحمني وأنت خير الراحمين واعف عني وأنت خير العافين وارزقني وأنت خير الرازقين وأفضل علي وأنت خير المفضلين وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري.